فكرة السطح اول حاجة بدات بالغرام. خاطر انا كي نرى سطح نراها معناها حاجة تاعنا، حلمتنا، معناها نعرفش انا نقول سطح نقول راه حياتي اليومية معناها. jamais نشري حاجة خاطر باش نربح فيها، نشري حاجة كان نحبها واللي تضرب فيها وماشي هكاك و je vais continuer sur ce style. مشينا نصبنا في سوق حمام لنف، يعني ما معناها صارت الحكاية مرتين وثلاثه، معناها هزينا الحاف وبعناهم هكا ومي عرفت في ساعة من زمان فهمت، و déjà الفلوس اللي لميناهم مشينا خرجنا سهرنا فيهم. donc اللي يقول لي انا اش قاعد تعمل توا نقول له راني نلم في القرب. السلامة، مرحبا بكم. فازة اليوم بحثنا في السطح، طارق سولة ولد رادس، je fais partie من l'équipe السطح. 2017 c'était le lancement officiel، الاسم plutôt جي خاطر le projet il se situe في سطح دارنا. on est deux personnes، انا والمدام. bon انا كي نقول السطح نقول طارق، نقول ذكرى، نقول غادة، نقول غالية اللي هي ال famille، خاطر السطح هو c'est une histoire de famille، c'est notre quotidien. معناها السطح هو معناها ماهوش projet commercial، لا هو حاجة جات بطبيعتها، un projet اللي ما خممناش باش نعملوه، ما عملناش une étude معناها نتاع projet، c'est notre passion، tellement مغرومين، tellement معناها نشريو حاجات معناها نتاع décoration للدار، لين بشوية بشوية ولا فما برشا حاجات عندنا حبينا نقصوا. بديت نبيع انا بشوية بشوية على les groupes sur Facebook، فما برشا demandes معناها على الحاجات اللي احنا نبيعوهم. والله انا قطعه كيفاش نختارها؟ كي نرى قطعه نبدا متعدي العباد كل 20 واحد يتعدى ما يعطيهاش de l'importance، انا نراها في مخي نظيفة ومحطوطه exposée، peut-être هذاك هي الحاجة اللي qui fait la différence. ولا عندنا برشا بيت تعرفنا، برشا clients يكونتاكتيونا يحبوا يشريو من عندنا، معناها ولا فما برشا mouvement في الدار وبرشا عباد، يعني قلنا pourquoi pas معناها peut-être حاجة هذه معناها احنا ما عملنا لهاش programme mais جات بطبيعتها. bon السطح انا c'est un concept راه في تونس جديد، خاطر يلم برشا des éléments اللي هو الغرام بال vintage، الغرام بال antique، الغرام بالميكانيك والموزيكا essentiellement. انا ديما نقول l'élément déclencheur نتاع الغرام هذايا هو الموزيكا. صباح الموزيكا، نرقد بالموزيكا ونقوم بالموزيكا، je peux rien faire sans musique. انا نرتاح برشا لهنا ونلاحظ اللي العباد اللي يجيو معناها زاده يرتاحوا، ونسمعها ديما معناها الكلمة هذيا، y a beaucoup d'ondes positives في السطح، موت عليها رادس، روحت لها من اخر الدنيا. حاجة من الحاجات اللي خلتنا ما نعملوش livraison، نحبوا ديما العباد يجيو للسطح. فرحان برشا لل projet نتاعي في رادس والعباد قاعدة تجي، on a fait pas mal d'événements. انا وطارق الزوز ouverts برشا، نحبوا ال contact مع العباد، نحب داري ديما محلول، نحب عباد تجيني، هذاك معناها الغرام نتاعي. ال famille كاملة impliquée، حتى الصغيرات معناها يعرفوا السطح. الحاجة اللي انا فرحانة اللي بناتي كبروا بالسطح، يعرفوا شنو هو السطح، يعرفوا شنو هو غرام بوهم. déjà انا ديما نقول اللي السطح هو معناها حاجة بديناها احنا وباش يكملوها بناتنا ان شاء الله. هي مشيت معايا في الخط، déjà هي elle s'occupe de toute la partie commerciale، انا مانيش قوي ياسر راني في البيوع، انا je suis acheteur معناها. طارق ال touche نتاعو في كل ما هو achat، هو معناها مغروم ياسر قبل يشري مين انا ساعات نعاركو كيما اي مراة bien sûr، باش يكون فما كالجانب نتاع علاش ويزي ومصروف زايد، mais هو يقول لي ميسالش ميسالش نطير بيه الكيف وبعد ميسالش بيعه ولا عطية ولا. هذا عليا حمل كبير معناها في السطح، خاطر راهو خدمة متعبة على الاخر. صارت مرة حكاية، مرة مشينا l'anniversaire، فما واحد زعما حب يعرف بينا بالسطح معناها، واحنا قاعدين في لما مخلطه العباد الكل، فما اللي نعرفوهم وانا فما اللي ما نعرفوهم، قال هذوما راهو يلموا فك القربج ويحطوا كالقربج donc اللي يقول لي انا اش قاعد تعمل توا نقول له راني نلم في القربج. تيراس هو c'est un bébé qui est en train de grandir، حاجة اللي تعجبني نعملها، ماشي بالكيف السطح وان شاء الله نكملوا بالكيف، ما نعرفش باش نوصل بيه يعني نتبع معناها السطح وال destin ماشيين مع بعضهم. كل مرة نلقى باب محلول ما نقولش هو محلول ما ندخلش، ندخل.